السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الثالث من الدرس ديال الفيكتور اي ترانسلاسيون. دونك بعد ما درنا دو فيديو على لا لوسون، دابا غنديرو اكزرسيس دابليكاسيون. عندنا ان اكزرسيس، حاولوا ديروا بوز للفيديو وديروا وخرجوا نتوما التمرين عاد تشوفوا من بعد كيفاش غنديروا الحل. دونك هنا هذا هو التمرين ا بي سي ان تريونغل. ملي كنقول لك ا بي سي ان تريونغل دونك انت خذ لو تريونغل كيما بغيتي، ولكن دائما من الافضل نتجنبوا لي كا بارتيكولير ديال التريونغل ايزوسيل ريكتانغل ايكويلاترال. نتجنبوا هاد الحالات هادو. متساوي الاضلاع ناخذ مثلث مختلف الاضلاع، يعني ما يكونش غناخذ. وديما ملي كيكون عندك لا كونستركسيون خلي لي سباس. اشنو هو لي سباس؟ يعني غناخذ ان تريونغل ماشيش نرسمو هنايا باش الا نرسم لي زوطخ بوين غيخرجوا ليا في الحيط. غناخذ الوسط باش الا غنرسم هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا كيكون عندي لي سباس. دابا ناخذ انا ان تريونغل وغندير شويه صغير غير للتوضيح. ا بي سي هذا ان تريونغل كيلكونك. قالوا لينا كونستروير او تيل كو ا او ايكال ا بي سي، يعني ديما كيكون عندنا 3 بوين كيخصنا لو 4 بوين. ا كاينه بي كاينه سي، خاصنا او. ا او ايكال ا بي سي سينيفي كوا؟ يعني الا كنتي فاهم مزيان دوك جوج الفيديوهات اللي تحت، ا او ايكال ا بي سي سينيفي كو ا او بي سي، يعني كاين اللي كيقول عندهم لا ميم ديريكسيون لو ميم سونس لا ميم ديستونس. صحيح، يعني خص لا ميم ديريكسيون خص يكونوا باراليل. ا او بي سي لي دغوات ا او بي سي يكونوا باراليل، ما خرجوش لك باراليل ما تقولش بلي راه الجواب ديالك صحيح، دونك الجواب ديالك خطا. ملي يكون عنده فيكتور ايغو يكونوا يا انت غادي في هذا الشارع وواحد غادي في الشارع كيوازي داك الشارع، يا تكونوا غاديين في نفس الشارع ولا تكونوا في لا ميم دغوات. اما باش انت تمشي هاك وواحد غيتكروازا معاك من بعد، هذيك راه ما كايناش. اذا ا او ايكال بي سي كاين عاوتاني في لا بروبريتي ديال لي فيكتور ايغو، قلنا بلي ا او ايكال بي سي سينيفيي كو لو كوادريلاتير ا او سي بي يتان باراليلوغرام، يعني كيما فهمتيها في الاخر خص يكونوا باراليل. دونك فين هي ا او ما كايناش. بي سي هي هادي. اذا ا او لا دغوات ا او خص يكون باراليل بي سي. انا غنرسم بحال غنرسم الباراليلوغرام. هانتوما باش غير ماشي انا مازال ما كنهضرش على لو سونس، مازال ما شفتش لي كاركتيرستيك الاخرين. دابا غير درت بان ا او. شوف كيفاش كنرسم. ناخذ مسطره، اللي كيهمني ان او غتكون في هذا الشارع هذا. الله يسهل التباشير ومكتبات سادين لا شاء الله وصافي. ا او غتكون في هذا الشارع، يعني باراليل بي سي. بي سي ا او باراليل. دابا حطيت لا ميم ديريكسيون، احترمت لا كاركتيرستيك الاولى. لا كاركتيرستيك الثانيه شنو هي؟ هو لو سونس. دونك هاد الكاركتيرستيك هادو قلت لها خصني نحترمهم. كنبدا بلا ديريكسيون باراليل. لو سونس يعني لو سونس ديال ا ل او هو من بي ل سي، حيت او تقدر تكون هنا لا دغوات دو ا، تقدر تكون هنا في لا غوش دو ا. اذا فين شكون اللي غيحكم عليا؟ بي سي. بي سي يعني من اليسار نحو اليمين، دو لا غوش فيغ لا دغوات. دونك حتى من ا ل او خص يكون من اليسار لليمين. دونك او غتكون في هاد الجهه هادي، ما غتكونش هنا. اذا هنا غنحيدو، ما كاينش. لا ديستونس ا او ايكال ديستونس بي سي. ا او ايكال بي سي. دونك هادي اللي رسمت هنا هي لو بوين او. ماشي ضروري دير الفيكتور اصلا، الاو هو اللي كيهم، حيت قال لك كونستروير لو بوين او. وداكشي اللي قلنا بلي ا او سي بي ايتان باراليلوغرام. هادي لو بوين او. غنمشي دابا ندير لو بوين اف تيل كو بي اف ايكال ا سي. ا سي فين هي؟ ها هي ا سي. نستعمل شي لون اخر. ا سي هي هادي. درت السامانه حيت من ا ل سي ماشي سي ا. كون كانت سي ا غندير السامانه، ندير لا فليش هنا. دونك قالوا لنا بي اف ايكال ا سي. بي اف كاين اللي كيمشي يدير لي اف هنا ولا هنا.
راه خص تكون باراليل ا سي. بي اف لا دغوات بي اف يكون باراليل ا سي. غنمشي عاوتاني ونبحالي لا غندير الباراليلوغرام. هانتوما غناخد هنا بي اف ا سي، كنعبر هنا عاوتاني اذا اللي كيفهم مزيان في الباراليلوغرام راه غتبان ليه من هنا بي اف سي ا باراليلوغرام. اللي ما عرفش كي هكا غيمشي اذا لا ميم ديريكسيون، يعني لا دغوات هي هادي، هي هادي لا دغوات، ولكن لو سونس واش بي اف غتكون هاك ولا هاك. ا سي من ا سي يعني من الفوق للتحت، يعني حتى بي اف خصها تمشي. دونك اف غادي تكون هنا، هادي هي لو بوين اف. اذا هنا ما غاديش تكون هنا في هاد الجهه هادي. دونك اتونسيون ردوا البال مزيان اش كديروا هنا عاوتاني. لو بوين جي تيل كو سي جي ايكال ا سي. ردوا البال مزيان هنا، ا سي هي هادي، سي جي خصها تكون باراليل ا سي. ولكن هنا شنو هو الفرق هنايا؟ ان هادو عطاونا مستقيمان متوازيان قاطعان، دي droites ستريكتومون باراليل. هنا عندنا ان بوين كومان، نقطه مشتركه اللي هي سي. اذا هادو كيعني ان هادو غيكونوا في لا ميم دغوات، غيكونوا دي بوين اليني. دونك ا سي و سي جي خصني ننطلق من سي ويكونوا باراليل، يعني ما يمكنش لي ندير جي في شي بلاصه اخرى، غتكون في لا دغوات ا سي. اذا غادي ندير سي جي ولكن لو سونس من ا ل سي، يعني حتى من سي لجي غتكون لتحت. دونك غنجي ندير هكا، غندير هكا وغنعبر لا ديستونس، حيت خص تكون لا ميم ديستونس بين ا و سي، سي لجي. اذا هنا فين غيكون لو بوين جي، هو هذا لو بوين جي. غنحيد هنا سي، ها هي لو بوين جي هي هادي. دونك نتمنى ان توضح لكم الامور. دونك كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، يا يكونوا في دو دغوات باراليل يا يكونوا في لا ميم دغوات. ملي كيكون بان لي ان بوين كومان بين لي فيكتور يعني يكونوا في لا ميم دغوات. ما كاينش ان بوين كومان دونك غيكونوا ستريكتومون باراليل. ولا الا عطاوني 3 بوين الينيي، الا كانت عاوتاني مثلا ا بي سي في لا ميم دغوات، يعني حتى او راه غتكون عندهم في لا ميم دغوات. دونك يعني امور بسيطه خصني نرد لها البال وغادي نجاوب مزيان. غنزيد دابا نعقد شويه، وغنزيد واحد لا كيسيون كونستروير لو بوين. اش من لو بوين مازال درنا اي تيل كو اي ايكال ا موان بي سي. المشاكل بداو. اي ايكال ا موان بي سي. دي زيلاف شنو هو ليغور اللي كيديروا؟ كينساو هاد ناقص، كيمشي يدير بحال كيما درت هنايا، كيدير ا اي و بي سي. بي سي هي هادي، ا اي يعني غنحطها بلاص او. ولكن هاد موان قلنا البارح في لوبوزي، ملي قلنا بلي ا بي ايكال موان بي ا لي فيكتور. يعني الا بغيت نقلب الحروف خصني ندير موان. هذاك موان اش كيقلب على لو سونس، المنحى هو اللي كيقلب. يعني اللي كاين اللي كيفهم بهكا اش كيدير، ا اي و بي سي لا ميم ديريكسيون، يعني خص يكونوا باراليل. دونك غتكون في شي بلاصه هنايا في هاد لا دغوات هادي. لا ديستونس ا اي هي لا ديستونس بي سي. فين كاين الفرق؟ هو ان لو سونس من ا ل اي هو العكس من بي ل سي. علاش العكس ديال بي سي غادا هاك، ا اي غتمشي عكس، حيت كاين هنا موان. كون ما كاينش هنا هاد الموان هذا ا اي بي سي، يعني اي راه غتجي في او. ولكن العكس ديال بي سي حيت كاين هاد ناقص. اذا ملي بي سي غادا هاك ا اي غتمشي هاك. دونك فين غتكون اي؟ غنرسم داك المستقيم اللي كنت مسحت هنايا، نكمل على هذا وكنعبر لا ديستونس بي سي، حيت لا ديستونس ما عندهاش هي علاقه بناقص بي سي. اذا هنا فين غادي تكون لو بوين اي، هذا هو لو بوين اي. يعني فيهم كلشي عندهم لا ميم ديريكسيون باراليل. لا ديستونس بي سي هي لا ديستونس ا اي. فين مختلفين؟
ان بي سي غادا من اليسار لليمين دو لا غوش فيغ لا دروات اي ا اي دو لا دروات فيغ لا غوش. غادي الاتجاهان منحيان متعاكسان دونك دو سونس انفيرس. نتمنى ان هذا الشيء يكون واضح. كاين دي زيلاف اللي كيمشي بعيد كياخذ مثلا ا اي ايكال موان بي سي، هو عارف بلي الا بغى يحيد ناقص خصو يقلب. دونك الا كانت عندي هذه بغيت نحيد ناقص كنقلب الحروف لي لاتر كيولي لوريجين هو ليكستريميتي وليكستريميتي هو لوريجين. الطرف هو الاصل والاصل هو طرف، حيت هذا اصل وهذا طرف. كيدير ايكال سي بي حيت موان بي سي راه هي سي بي، تقلبوا هادو وكيمشي غتجي لك في نفس البلاصه ا اي ايكال سي بي. سي بي هكا ا اي هكا كيمشيو في لو ميم سونس. دونك نتمنى انكم استفدتوا. حاولوا مزيان تركزوا على هاد لا كونستركسيون، لان لا في دوزيام اني ولا في تخوازيام اني اهم شيء هو دير لا كونستركسيون، حيت كتعاونك حتى باش تجاوب على لي زوتر كيستيون. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باش نكملوا فيه الفقرات ديال الدرس.